Most of the time when these people be talking, I don't even hear them. I don't. They talk and they talk, but I do not hear shit when I'm near them. I. Yo, what's up? اليوم باش نحكيو على تونس وعلى ال participation نتاعها في Coupe du Monde. عندي برشا ما عادش تبع كوره، ما كي لعبت تونس تفرجت فيها وتبعتها كيما توانسه الكل. نبداو بالماتش الاول، match l'Angleterre. بالرغم اللي فرجاني ساسي ماركا بينالتي وكل شيء، اما عمل فاز حكاو عليها الانجليز الكل. Perhaps it's a dead leg and it's not This was quite. what they were checking for, Martin. وبالرسمي ما نجم نفسرها كان هك. من غير ما نحكي على علي معلول وعلى قداش من غلطة عملها وقداش من بونتو جا من جرته في طرح بلجيكا. Last time these two countries met in a friendly 4 years ago, and he's on the بالرسمي حبيت نعمل له هك. Get over here! ولا كفاروق بن مصطفى. Bon، بالرغم l'équipe الكلها مضعضعه، ساعات تحسوا كي بيه كي بلاش في الجول. بالرسمي في بينالتي نتاع هازار par exemple كاينو ما كانش موجود في الجول. Eden Hazard, this mercurial Belgian talent, scores with certainty. ولا في بونتو لوكاكو قعد كان يتزحلق. Meunier. Lukaku this time. ولا كوهبي الخزري ما عملش شيء، ما قعد كان يفدلك كي بيه كي بلاش. As well. Come on, Khazri, get up. ولا كاسيان بن يوسف بخلاف اللي بينالتي جات في جرته At the spot. تحسهم قايل. ولا مصيف. والله اعلم عليه فاش يعمل. ولا كلوكاكو بتاع بلجيكا غلب عليا بالرسمي في بونتو هذا اللي جا زاد في جرة علي معلول، حسيته كور وحده في ال terrain. Pounced and Lukaku's ahead of him. It is Romelu Lukaku. It's two. ولا كتفل هازار عمل فينا بالرسمي حبيت نضره. He's got two. حسيلو بعد ال participation تاع تونس في Coupe du Monde حسيت بروحي نحب نبكي كي نبيل معلول. يومين بعدها وكربحنا ماتش بنما، خاطر برسمي كان خسرناه وعلى الدنيا السلامة. ما نسيوش زي ليكيبات اللي لعبنا كونترهم، بلجيكا l'Angleterre، équipe ات قويين وصلوا لل demi-finale. ان شاء الله الجاي خير. حسيلو كان عجبتكم فيديو قولوا لي كان تحبوا نعمل فيديو على Coupe du Monde الكل وشكون تتصوروا باش يهز Coupe du Monde. Peace. Man down, where you from? Nigga?